السلام عليكم، ريديكس معكم، j'espère تكونوا bien. فهذا vidéo un peu spécial، حبيت نحكي لكم شوية على روحي. حبس روحي نهضر بالعقل. Attention. Ça passe très vite. هذا فيديو راح نهضروا على طبيعة les plus bizarres. Déjà premièrement شغل تاع الدار انا OK باش تفهموا bien، انا وغسيل المواعين ça donne ça. En plus بكري انا كنت vrai رايح فيها، قلت لك بكري واحد كنت كل ما نتفرج manga juste يخلص نعاود كاع واش تفرجت، genre نعاود les combats اللي شفتهم اللي جاتو كاع. Oui je suis fan de Dragon Ball Z، mais ال problème ما راهش هنا، ال problème كيف قدرت نمثل 177 personnes بلا معايا ودوك نهاري كاع يجوز. Oui je suis fan de ركاد. Oh oui ركاد، malgré يدير لي quelques problèmes mais يبقى mon sport préféré. يدير لي quelques problèmes parce que jamais نط بكري. اي نوض تشوفي الناس يصليو في الظهر تاعك لهنايا، الفجر ما صليتوش، انت منافق ما تصليش الفجر، انت منافق ما تصليش الفجر، انت منافق ما تصليش الفجر. اي نوض شي حبيبي. وكي كون نايض من النعاس نهضر n'importe quoi، vraiment n'importe quoi. البراكات تاعك محلولة. فيك لاي فيك لاي. Déjà القميص ما عندوش معنى. Real third, real third, real third. Les jeux رماكيت باللي انا بكري وانا دروك كاين فرق كبير من حيد اللعب. بكري كنت نلعب هكذا ودوك وليت نلعب OK ما كاش différence، واش دخلك دبزو ها allez je pouvoir je pouvoir. Tellement نحب les jouets، à chaque fois نروح نشري بالون لولد خويا صرا لي هكذا. مرحبا بك، واش راك تحوس؟ قولو ولا درون خير، ولا نقول لك حاجة، هذوك الطوموبيلات اللي تقلبوا ولا les robots، سقسي les robots، les robots. بالون. كملوا la vidéo ب un petit détail باش est-ce que غير انا mais كل ما نرقد يديني حمار الليل، genre النوم روحي نمشي نبوجي رجليا تاني في الفراش. Déjà ما عندهاش بزاف حلمت روحي في les toilettes، او مزية فطنت وعلاش؟ كبت في روحي. يلا في هذا الفيديو اللي عجبتكم ديروا pouce bleu باش باطيو ال record تاع المرة اللي فاتت لي هو هذا. Déjà les défis كامل راكم تربحوهم، OK تستاهلوا التصفيقه. C'est bon. ولا la première fois تشوفوا figure تاعي في اليوتيوب كليكيو هنا باش تابونو. سير تلقاو le فيسبوك تويتر et انستغرام. ولا حبيتو بارطاجيو la vidéo ça fait plaisir. Coucou ciao.